بسم الله، السلام عليكم. كما العادة معكم لجنة الصحة نظافة وحماية البيئة لبلديه وهران، مصالح الامن الحضاري الاول، الشرطة العامة لامن ولاية وهران، مفتشي مديرية التجارة، مفتش مديرية الصحة، حماية مدنية، منظمة حماية المستهلك، رئيس لجنة المالية، ومفتشي صندوق الضمان الاجتماعي. هنا رانا عند عشاب في مدينة جديدة، شوف لقينا عنده هذاك، شوفوا غادي تشوفوا العجب بالعجاب، هادو اللي يديروا بهم الكتب، هما هادو يكتبوا بهم ويجيبوا من الكتب، هادو لقينا عندها منهم ولا عليهم. Bon حنا وعدناكم باللي الحرب في الحرب. صب هادو اللي لقيناهم في المقبرة بالك تعقلوا، كاين السحر الداخل، هم voilà الجلد تاع افاعي ولا جلد مش عارف تاع كاع هادي، راكم تشوفوا هو جلد تاع ماعز يدير به كتوبة. وغنشوفوا صوالح كيما لقيناهم في المقبرة لقيناهم هنا، مقوسة، العظومه، الاسماوات، bizarre وصاي. المهم حنا قلنا الحرب في الحرب، هذه هي غادي نحاربوهم. جميل هذيك اللي فيها الطفار هذه مش عارف فيها، ها ولا مقوسة. لقينا اسماوات بزاف بزاف اسماوات، ولقينا صوره، دوك نقول لكم كلش، دوك تشوفوا كلش. المهم هذه بوسه تاع عيطوا قنفود، ها ولا مختلف انواع الجلود، ها هما راكم تشوفوا فيهم، هادو اللي كنا نربطوا بهم.